ليه بدأ القرآن الكريم بمجموعة من السور المدنية وأولها سورة البقرة، وما بدأش بحسب ترتيب النزول بالسور المكية؟ ليه سورة البقرة وهي أكبر سورة في القرآن وفيها معاني عظيمة جدا سميت بالذات بسورة البقرة؟ إيه اللي في أول جزء في سورة البقرة اللي يخلي إنسان مش مسلم يقرر إن هو يدخل في الإسلام وممكن يضحي بحياته وشغله وفلوسه وحتى سكنه بسبب اللي هو قرأه في هذا الجزء؟ بعد الفيديو ده سورة البقرة يا جماعة هتبقى من أحب الصور إلى قلوبنا. هنقف بالساعة ونص ساعتين في قيام الليل بين يدي الله عز وجل مستمتعين بترابط الآيات والنسق المبهر للسورة، ومش هنقدر حتى نسلم إلا لما نخلص السورة بكاملها. نستعين بالله عز وجل ونبدأ بسم الله الرحمن الرحيم، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الراشدون. نبدأ كده يا جماعة عشان عندنا النهاردة حلقة في منتهى القوة، وطبعا دي أكبر سورة في القرآن. في البداية تلاقي بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم، وكلنا نستشعر يا جماعة التحدي في بداية القرآن، وإنك تلاقي إن كل الآيات اللي انت هتقرأها بعد كده هي مكونة من هذه الحروف، مكونة من مجموعة حروف ومثال ليها ألف لام ميم. وكأن الله عز وجل في بداية القرآن بيتحدى البشر جميعا. آدي الحروف قدامكم اهي، وآدي الآيات وآدي الصور، لو تقدروا تعملوا زي الآيات دي وزي الصور دي اللي مكونة من الحروف اللي انتوا بتتداولوها بينكم، اعملوا. ومش هتقدروا. وسبحان الله تبدأ الآية التانية ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. بسمع واحدة يهودية يا جماعة بتتكلم عن القرآن الكريم كلام مبدع جدا، بتقول ازاي كاتب في بداية كتابه يقول إن الكتاب ده مفيش فيه غلطة؟ إزاي حد يتحدى هذا التحدي؟ ولو تفتكروا يا جماعة بنأكد تاني على المعنى إن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يقرأ ولا يكتب. والحاجة التانية إن كان القرآن الكريم ما تجمعش بالكامل إلا بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم بسنتين. فإحنا بنتكلم يا جماعة إن النبي صلى الله عليه وسلم ما كانش قدامه الكتاب. أنت عارفين أي كاتب من أعظم الكتاب لازم يبقى قدامه الكتاب بتاعه اللي هو كتبه، ويقعد يراجع فيه ويقعد ينقح في النسخة ويزود كلام هنا ويقول لا أنا عايز أغير دي بحيث إن هي تأثر. النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما كانش قدامه الكتاب، ويظل القرآن يتنزل 23 سنة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ويتجمع بعد وفاته بسنتين، ويصل لينا بهذا النسق بالأمر من ربنا سبحانه وتعالى. وتكون أول آيات في هذا القرآن هو تحدي إن هذا الكتاب ما فيش فيه غلطة، بدون بقى ما يكون زي الكتاب بيعدل وبينقح وبيزود هنا وينقص هنا. شيء معجز يا جماعة. الله عز وجل بيتحدى البشرية بالكامل. وتعالوا بقى يا جماعة نشوف التقسيم المبدع اللي احنا بنقرأه سنين طويلة جدا وما ركزناش معاه. الله عز وجل في أول سورة البقرة بعد التحدي اللي احنا قلناه يقسم الناس لثلاث فئات: متقين من الآية 2 للآية 5، بعد كده كافرين الآية 6 و7، بعد كده آيات طويلة جدا الله عز وجل بيتكلم فيها عن المنافقين من الآية 8 للآية 20، بعد كده أمر بالعبادة. والعبادة دي لخالق عظيم هو الذي خلق الناس ومهد الأرض للخلق وأنزل من السماء ماء وأخرج به من الثمرات عشان يمهد الأرض. وبعد كده ذكر العاقبة: الكافرين هيدخلوا النار، فإن لم تفعلوا لن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. والمؤمنين هيدخلوا الجنة وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وبعد كده آية عجيبة جدا في ضرب مثل صغير بالبعوضة. وبعد كده آيات إن الله عز وجل بيجعل في الأرض خليفة. شيء يا جماعة عجيب جدا. تقسيم الناس: متقين، كافرين، منافقين، أمر بالعبادة، إله خالق عظيم مهد الأرض، في جنة وفي نار. بعد كده آية إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة. وهنا يا جماعة لازم يكون لنا وقفات سريعة جدا. أول حاجة الله عز وجل على غير المتوقع بيقسم الناس لمتقين وكافرين ومنافقين. الطبيعي اللي احنا نفكر فيه كبشر مؤمنين وكافرين ومنافقين، لا، الله عز وجل يقسمها تقسيم مختلف
وتلاقي نفس التقسيم موجود في آخر سورة آل عمران. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن استدركه الله عز وجل بيستدرك. لكن مين؟ الذين آمنوا يا رب. ما هو عكس الذين كفروا، المفروض أقول إيه؟ لكن الذين آمنوا، لا، لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. نستشعر يا جماعة أن الله عز وجل لا يريد مسلم عادي، الله عز وجل يريد متقين. في مواجهة الكافرين والمنافقين الله عز وجل يريد متقي. وهنا لازم نفهم معنى التقوى عشان هنحتاجه كتير جدا في السورة. زي ما سيدنا علي كرم الله وجهه في شرح بديع جدا للتقوى يقول: الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والاستعداد ليوم الرحيل. يعني ايه يا جماعة؟ ببساطة خالص، لما اجي اخد اي خطوة، هذه الخطوة الله عز وجل يرضى عنها ولا لا؟ المكان اللي انا رايحه ده الله عز وجل نهاني اكون فيه ولا لا؟ وكأني في شوكة على الارض وانا ماشي، امد الخطوة دي هنا ولا ما مدهاش؟ لا، في شوكة، لا بلاش هنا، خد الخطوة دي ما خدهاش. الله عز وجل يأمرني أروح مكان وأعمل شيء يبقى أنفذ، الله عز وجل ينهاني إن أنا أعمل شيء يبقى أنتهي. هي دي التقوى يا جماعة. قاعد خايف في كل خطوة باخدها في حياتي، بسأل نفسي الله أمر بهذا الأمر أو لأ، نهى عن هذا الشيء ولا لأ، وبعدين آخد القرار. يبقى الله عز وجل يريد متقين في مواجهة الكافرين وفي مواجهة المنافقين. وبعد كده لنا وقفة سريعة مع المنافقين، لأن هذه الفئة فئة في منتهى الخطورة، فالله عز وجل يفرد ليها آيات أطول بكتير جدا من آيات المتقين وآيات الكافرين. من الآية 8 للآية 20 الله عز وجل بيتكلم فيها عن المنافقين، ودول ناس في وسطنا قاعدين يظهر عليهم سمت الإسلام وشكلهم مسلمين وبيتكلموا بالإسلام وبيتكلموا بالقرآن، لكن جواهم بيبغضوا الإسلام أشد البغض، وبيكرهوا تطبيق الشريعة، وبيرفضوا أي شيء في تحكيم شرع الله عز وجل. وشوفوا الآية المبدعة يا جماعة اللي بتشرح نفسية هؤلاء المنافقين. شوفوا الآية: أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. عارفين يعني إيه يا جماعة اشتروا الضلالة بالهدى؟ الواحد فينا لما يكون محتاج أكل فبيضحي بالمال اللي معاه اللي هو بيحبه علشان هو محتاج الأكل أكتر من المال، فبيضحي بالمال في مقابل شراء هذا الطعام. الله عز وجل بيوصف الناس دي ان هم محتاجين الضلالة اكتر من الهدى، فبيدفعوا اللي معاهم من الهدى علشان يشتروا الضلالة. شوفوا يا جماعة الوصف المبدع الرائع يا جماعة. الله عز وجل بيوصف نفسية هذا المنافق واحتياجه الشديد للضلال وعدم احتياجه للهدى وتقديمه بكل نفس راضية علشان يوصل ان هو يبقى ضال مضل. وشوفوا بعد كده يا جماعة التحدي الثالث بعد ألف لام ميم وبعد ذلك الكتاب لا ريب فيه. الله عز وجل بيتحدى البشرية كلها: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. وبعد كده: فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. إيه التحدي ده يا جماعة؟ هل في بشر يستطيع ان هو يتحدى في بداية كتاب يدعي البعض من الجهال ان هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم اتى به؟ هل يستطيع اي بشر ان هو يتحدى التحديات الثلاثة دول في بداية الكتاب؟ مستحيل يا جماعة. فشوفوا النسق المبدع: تقسيم الناس، امر بالعبادة، خلق عظيم خلقكم ومهد الارض، في جنة وفي نار. وبعد كده نفاجأ بآية غريبة جدا: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. إيه ده؟ إيه اللي جاب هذه الآية في وسط هذا السياق؟ وكأن الله عز وجل يا جماعة بيقول في أمثلة هتضرب، الأمثلة دي أمامها المؤمن بيرضخ ويستسلم ويعلم أنها الحق، أما الكافر فسيجادل. وشوفوا يا جماعة هنا: فيعلمون، فأما الذين أمنوا فيعلمون أنه الحق. مفيش كلام، مفيش جدال، مفيش مراجعة لكلام الله عز وجل ولا للمثال. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. ويبدأ الله عز وجل يذم هؤلاء الكفار الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون، ويستنكر عليهم: إزاي تكفروا وهذا الإله العظيم كنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم
قمة العظمة لهذا الإله الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء. وبعد كده يا جماعة استكمال لهذا النسق، يبدأ الله عز وجل بعد ما قال إن في أمثلة هتضرب وأمامها المؤمن هيرضخ والكافر هيجادل، يضرب الله عز وجل 3 أمثلة يا جماعة للبشرية عامة، والمين يا جماعة؟ وللمسلمين خاصة. أفلا